العمى نفسه رئتيني، بس بدي شي سيكارة اشربها، ما عاد فيني استحمل ولا دقيقة، العمى رح ينزل ضغطي. هلق انا بشغل هالسيكارة بيكون اجا بيي. هلق اتفرج. لا تقول الا اجا. ها ولك ايه اشتغلي، هلق صرت تطولي. هلق تفرج. العمى كفتها هالمرة طول، بالعادة أنا بشغلة بيكون إجا بلش بتدخن ما بتدخن. لك شو يا عمي اللي ما يدخن مثل المانو ما يدخن، إلي 4 ساعات ناطر هالسيكارة. العمى هون بدرو فيها. ما تدخن ولا حيوان؟ ما راح أسألك ما تدخن ولا لا. معك اليوم وبكرة بتروح لعند الدكتور، بتجيب لي تحليل لدمك وبترجع لعندي. مو بدي أعرف إذا ما تدخن ولا لا، بدي أعرف شو نوع الدخان. ماستر، جلواز، 1970، كابتن بلاك، نوع الدخان بدي أعرفه هالمرة. أنا بفرجيك. لا حول ولا قوة إلا بالله، منان اجتني هلق هالصرعة، أنا بدي أقعد أسحب دم وأسحب ما بعرف شو هلق. إيه شو شايفني أنا كتير صحبي مع الدكاترة، منان اجتني هالمصيبة يا الله. إيه أنا بعرف دكاترة تسحب لي دم يا زلمة، خد على المصيبة اللي وقعنا فيها. من كل عقلك بدك تروح لعند دكتور مشان تسحب دم يا زلمة؟ أنا بسحب لك دم، قد شغلتي هي الشغلة، أنا اللي بعرف أسحب دم، بالله العظيم بتعرف واللي بتحاول تعرف. لك لكن أنا بعرف أسحب دم. طلع فيني شوي، طلع فيك، خود، ها ها طلعت فيك. بعرف ونص، ماني ما اضحك انا، ماني ما امزح يا زلمة، بحياتي ما سمعتك ساحب دم. بس شو بدي اعمل، الغريق بيتعلق برفيقه. خذ خير، اتكل على الله، اسحب لي دم، حط لي ايدك لخلك، مدة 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 هيك دغري بدك تشكها. بيحطوا نفاخة مدري بالوني بتحبس دم مدري شو، لك بالونة شو نفاخة شو يا زلمة، خلص مو شغلتك، قول يا رب. شو؟ مو هون، مو هون، وين الوريد؟ بس للاقي الوريد. شو لك نص ساعة ما عاد تعرف تلاقي الوريد؟ هاي العظمة يا زلمة، انت ما تنقب عن الوريد، مانك ما تدور على الوريد. شو صار معك؟ بخوشت لي ايدي بخوش. كأنه هاي الايدة فيها وريد يا زلمة، بحياتي ما سمعت ايدها فيها وريد. لك يا اخي دور لك، بحبش لك، بلكي بتلاقي لك شي وريد بالغلط. فيها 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 اوردي هاي الايد، ليكون متخبى ورا العظمة. ما في شي ورا العظمة، دورت كثير ورا العظمة، نكوشت تنكوش، هاي الايد فيها اوردي، لازم نلاقي لك حل تاني. شو بدنا نعمل؟ عندي حل. عندك دبس بندورة؟ دبس البندورة، بنخلط دبس البندورة مع المي وبنسحبه بالإبرة وبتاخده لبيك. في عنده أجهزة وتحاليل، شو ما تحكي أنت، بيعرف شو هادي المادة. ولك خلص شو بدك، الأجهزة بالمشافي ما تقدر تكشف زمرة الدم وهالمواد هي. خلص شو بدك علي، اترك علي، وشو بدك أنت؟ قوم لقلك، قوم قول يا رب، اتكل على الله. فيك تقول الخلطة هيك صارت جاهزة، بس ضل نسحبها بالهادي. شرف، صارت جاهزة، بس اعطيها لبيك انت. هاي تحليل الدم صار جاهز، هات لهون نشوف. طلع لبرا لحلل المكونات لشوف على المجهر، يلا اطلع لبرا. كلنا هوا. يخرب بيته هالعجمة حشو، رايح محلل من كل عقله. شو بده يفهمني انا هلق بزمرة الدم؟ انا زمرة دم ما بعرفها. العمى بس كيف بدي بين قدامه هلق اني انا بعرف كل شيء؟ احسن شيء اقعد هلق اسأل ال ChatGPT، هو بجاوبني عن كل شيء. بصور له اياها وبيبعت لي التحليل ومن شو مكوناتها وشو نوعية الدخان. جيب لي هالاعور الدجال لنشوف. منام بيشغلوا هذا، اشتغلوا لك ابن الحرام، اشتغل. يلعن ابو هالهواتف لابو الاخت. العمى بس ما يكون كسر. تعا كان هذا رمزه إشارة صح، أنا بعرف كيف بيعملوا صح هيك، لا من تحت لفوق. هذا هو. هلق ببين معنا شو نوع الدخان اللي ما يدخنه هذا. العمى شو هذا ما يدخن دبس البندورة؟ معقول يا الله دبس البندورة بتدخن؟ أول سمعة والله. طيب إذا دبس البندورة بتدخن ليش أنا قاعد لك أما دخن عربي ومدري شو؟ والله حل. هل دبس البندورة يمكن تدخينه؟ العمى في عيونه طلع ما يدخن دبس بندورة. العمى في عيونه شو انه نس وابي خبرني. واخيرا ما عاد انقطع بالليل، خليني اقوم لفلي شي سيكارة دبس بندورة مخمخ عليا. وداعا للعربي، هدول الدبسات تقيل حلوات، خلينا ندوقين. شو بس انت بتدخن دبس البندورة؟ يا انا بفرجيك. وهاي سيكارة.